عليكم اخوان، كي دايرين؟ كلشي مزيان بخير. اليوم عندنا لا 5e سيونس في الدرس ديال لانيسياسيون على لاغرونومي. دونك كما شفنا في المره اللي قبل شفنا لا فيزيولوجي ديال لا بلونت، يعني تو سكو سي باس لانتيريور دو لا بلونت. في هذه الحصه غادي نشوفوا لا مورفولوجي اولا لاناتومي ديال لا بلونت. دونك هنا في هذه الحاله كنهضروا على الجزء الخارجي ديال لا بلونت، يعني كنهضروا على لا ستركتور لي زورغان اولا لي بارتي ديال لا بلونت، يعني على برا، يعني داكشي اللي كيبان لينا. دونك هنا لا بلونت الا بغينا نقسموها على جوج ديال لي بارتي، كاين لا بارتي سوتيرين ولا لا بارتي ايريان. لا بارتي سوتيرين اللي كتواجد في لو سول كنسميوها لو ريزوسفير اولا لي راسين، اللي هما اللي كيعطيونا بار لا سويت اون فوا ديفلوبي لي زورغان دو ريزيرف عند كيلكو بلونت. بالنسبه لا بارتي ايريان تنهضروا مثلا عند لي زاربر على لا فرونديزون ولا الجزء الخارجي، على لا شاربونتير، على لا كورون بالنسبه للاربر. كذلك كنهضروا عندنا بالنسبه للاربر على لو ترون. بالنسبه لي بلونط الاخرين كنسميوه على لا تيج. كاين كذلك لي برونش، لي رامون اولا لي بوس النموات، وكاين لي فوي وكاين لي فلور اي لي فروي. وكنهضروا بارفا على انفلوريسونس، يعني اونسومبل ديال الفلور. دونك في هاد لوشيما هادي غادي نشوفوا لورغانيزاسيون ديال لي بلونط ا فلور. دونك هنا كما كتلاحظوا كاينه هنا لا بارتي اللي كاينه في لو سول هي لا بارتي سوتيرين اولا لو ريزوسفير، وكاين لا بارتي اللي كاينه على برا بلاتموسفير هي لا بارتي سوتيرين. دونك هنا لتحت كنسميوها لاباغاي غاسينير، الفوق كنسميوها لاباغاي فوليير. دونك هنا دابا بالنسبه لا بلونط في لا بارتي سوتيرين ديالها كنلقاو لا غاسين برينسيبال وكنلقاو لي غاسين سكوندير، وكنلقاو هنا كما كتلاحظوا لا بوال ابسوربونت اولا واحد الشعيرات اللي بهم النبته كتقدر تغذى. دونك هنا دابا في الجزء السفلي النبته كتاخذ لينا H2O و لي سيل مينيرو كما كتلاحظوا هنا بالسهم الازرق. دونك ملي غاسين لا فوي. دونك هنا دابا كنهضروا على لا سيركولاسيون ديال لا سيف إلابوري كما شفنا في الحصة لا سيف بغيت كما شفنا في الحصة اللي فاتت، يعني فيها الماء والأملاح المعدنية. عاد اون فوا كيوصل لا فوي اللي هي كيتسمى لوزين ديال لا فوتوسانتيز، كدار عملية التركيب الضوئي. دونك هنا التركيب الضوئي كيحتاج لينا لا سيف بغيت اللي فيه H2O الماء والأملاح المعدنية، كيحتاج كذلك انرجي لومينوز كوسوسوا البولا أولا الأشعة ديال الشمس، كيحتاج كذلك CO2 باش كيعطينا لا سيف إلابوري اللي هو لو برودوي ديال لا فوتوسانتيز اولا لي برودوي ديال لا فوتوسانتيز. ديك الساعه ملي كنستعمل CO2 كيديجاجي لنا الاوضو اكسجين. هنا كما كتلاحظوا في السهم بالاخضر ديك الساعات لا سيف إلابوري اللي كيدار اولا لي برودوي ديال لا فوتوسانتيز كيديستريبياو على لي زورغان ديال لا بلونت، يعني في لا تيج، في لي فوي، لي فلور، لي فروي، كذلك لي راسين. دونك هاد لي دو فلو ديال لا سيركولاسيون ديال لا سيف كو سوسوا بالزرق اللي هو بروت اولا إلابوري بالخضر، هنا كيدوزو على مجموعه ديال القنوات اللي هما كيتسموا لي فيسو كونديكتور دو لا سيف، اللي هما اللي هضرنا عليهم في الحصه اللي فاتت، اللي هما الكزيليم و الفلويم. دونك الكزيليم كيدوز منه لا سيف بروت، والفلويم كيدوز منه لا سيف إلابوري. دونك هنا كاينه دو سيركولاسيون ديال لا ماتيير اللي كيدار في السيستيم كونديكتور ولا في لي فيسو كونديكتور ديال لا بلانت اللي هما لو كزيليم و لو فلويم. دونك هنا كما كتلاحظوا في لابارتي ايريان كما قلنا كاينه لا تيج، كاينه هاد لو بورجون ولا هاد البراعم اللي كيعطيونا النموات، كاينه هنايا لا فوي ديالنا. هاد لا فوي كما قلنا كاينه هاد البارتي اللي هي خضرا كتسمى لو لامب. لي بيسيول هو هاد لابارتي اللي كتخلي هنا لا فوي كتكون لاصقه في لا تيج، وكاينه هاد الشعيرات اللي هما كيتسماو لي نيرفيور. ندوزو لأون اوتر شيما. دونك هنا لابارتي سوتيرين هنايا فيها لي غاسين بانواع ديالهم. كاينه لابارتي الفوقانيه اللي كتلاحظوا على لابارتي اغيان اللي فيها لي تيج، لا تيج فيي، وهاد لانترسيكسيون بيناتهم ولا التقاطع بيناتهم كيتسمى لو كولي. هنا عندنا واحد الشيما اخرى اللي هي الشيما ديال ديفيرونت بارتي دي بلونت اللي هي دي مانيير شيماتيك. هنا هاد الخط هنا هو اللي كيفصل بين لابارتي اغيان و السوتيران،
وهاد لانترسيكسيون اللي كما قلنا هو لو كولي. دونك لتحت كنلقاو لا غاسين برينسيبال او لا بيفوتون، كنلقاو لي غاسين سكوندير. وخلاص عندنا لا تيج ديالنا. هنا كاينه هاد التقاطع، هنا الاول والثاني، هنا البروميي نو او العقده الاولى والعقده الثانيه، بيناتهم هنايا كتسمى لونتر نو، بين العقد. هنا عندنا لا فوي ديالنا. هاد لا فوي كما قلنا عندنا هاد لو لامب اللي هو هاد لابارتي اللي هي خضراء، لي نيرفيور اللي هما العريقات، وكاين هاد البيسيور هي لابارتي اللي كتمكن ان لا فوي كتكون اتاشي او لاصقه في لا تيج. وخلاص في الفوق كنلقاو هنايا لو بورجون تيرمينال اللي كيمكن ان لا بلونط كتكبر في الطول او الفوق. وكاينه لو بورجون اكسيلير اللي هو تيعطينا النمو في الجناب، كيعطينا ديك النموات او التفرعات في الجناب. ندوزو لدوطخ شيما. دونك هاد الشيما هادي كتمكن لينا كتبين لينا لو سيستيم غاسينير. الفوق كتبين لينا لو سيستيم كولينير او لا تيج او لا بارتي ايريان. دونك لو سيستيم غاسينير كنلاحظو هنا كما قلنا لا غاسين بيفوتونت اللي كتكون هابطه لتحت، وكنلقاو لي غاسين لاتيرال اللي تيكونوا في الجناب. وهاد التفرعات اللي بالبيض هما لا شوفليو غاسينير. هنا عندنا لي تيسيو كونديكتور اللي كتلقاهم لداخل اللي هما الكزيليوم والفلويم اللي كيدوز منهم لاسيفغيك الى فوغي. هنا عندنا كذلك ديك العقده الاولى لو نو، عقده واحده اخرى وبيناتهم كيعطينا لونتر نو، هاد لابارتي هادي. دونك لي بوس اكسيلير هما هادو داك النموات الجانبيه. عندنا لو بيسيول هي لابارتي اللي كتكون مشدوده بها لا فوي هذاك لا بوس. كاين كذلك لو لامب هي لابارتي اللي هي خضرا في لافوي. ولي نيرفيور هما العريقات اللي تيكونوا. هنا عندنا اون فلور هنايا كما كتبان. عندنا هنا الفوق اللي هو البورجون تيرمينال اللي بيه كتكبر لا بلونط الفوق، والبورجون اكسيلير اللي كتكبر بها لا بلونط في الجناب، النموات الجانبيه. هنا غادي نشوفوا لا مورفولوجي ديال دان ناربر. دونك هنا بالنسبه للناربر هنا كنلقاو الكولي اللي هي لابارتي اللي كيكون فيها لانترسيكسيون التقاطع بين لو سيستيم ايريان و لو سيستيم سوتيران. دونك سيستيم سوتيران كنلقاو هنا لي غاسين برينسيبال هما الاول والثاني. كنلقاو لي غاسين سكوندير اللي هي التفرعات اللي كيتفرعوا من لي غاسين برينسيبال. ومن لي غاسين سكوندير كيتفرعوا لينا عاوتاني لي غاديسيل او لا شوفلو غاسينير اللي هما داك الشعيرات الصغارين اللي هما اهم حاجه اللي كيمكنوا لينا لابسوربسيون ديال الماء والاملاح المعدنيه من التربه من طرف لا بلونط او لاغبا ديالنا. الفوق تنلقاو لو طرون او الجدر لا تيج ديال الشجره. هنا كنلقاو التفرعات. دونك هنا اون غروس برونش. هنا من هاد لا غروس برونش كيتفرعوا دي غامو. من هاد لي غامو كيتفرعوا دي جون بوس، نموات صغارين. هنا غنلاحظوا واحد لا غامو. هاد لو غامو هذا فيه هنايا كما كتلاحظوا دي بورجون اكسيلير. وهنا عندنا البورجون تيرمينال. هاد البورجون تيرمينال باش يكبر في الطول الفوق، والبورجون اكسيلير باش يكبر في الجناب. دونك هنا كنلاحظوا هنايا التقاطع الاولي هي البروميي نو، دوزيام نو، وبيناتهم كيتسمى لونتر نو. هنا عاوتاني واحد الشيما اخرى اللي غنديرو فيها لا كومباريزون بين دو زاباري فيجيتاتيف ديال دو اسبيس ديفيرونت اللي هما لي ليغومينوز و لي غراميني. دونك هادي سي اون بلونط ديال ليغومينوز اكزومبل ديال لو هاريكو لوبيا. وهنايا اون بلونط ديال لا فامي ديال لي غراميني اكزومبل لو مايس الذره. دونك هنا بين لا بارتي ايريان و لا بارتي سوتيران كنلقاو لو كولي هاد التقاطع. هنا كما كتلاحظوا عاوتاني العقده الاولى والثانيه. دونك بروميي نو دوزيام نو هنا لونتر نو بالنسبه لي دو بلونط ميم شوز. الفرق هنايا بالنسبه لو هاريكو عنده سيستيم غاسينير ديالو الي بيفوتون يعني كيمشي للغرق والتفرعات تيكونوا قلالين. الوغ بالنسبه للمايس سيكون لو سيستيم غاسينير كيتسمى فاسيكولي يعني فيه مجموعه ديال التفرعات وما فيهش سيستيم غاسينير بيفوتون لتحت يعني كيهبط في الغرق. هنا كذلك بالنسبه للاغيكو ملي لا كتطلع كتعطينا لي فوي بريمير سامبل يعني ديك لي كوتيليدون اللي كيطيحوا كيعطيونا لي فوي بريمير سامبل. من بعد كيعطينا دي فوي اللي هما كومبوزي. لي فوي كومبوزي دونك هادي ماشي هادي دابا كتسمى ان فوي كومبوزي فيها هادو كيتسموا لي فوليول. بالنسبه لهذا المايس كنلقاو لي فوي اونغينونت
اونغينونت يعني على شكل كان، يعني هما هنا ما كنهضروش على اون تيج، كنهضرو على اون فروتيج، يعني هذا مكون على داك كيتكون داك لي فروي لي هما اونغينونت. هنا بالنسبه لاغيكو كنلاحظوا هاد لو غامو ايسي دان بورجون اكسيلير، دونك هادوك لي بورجون اكسيلير اللي كيمكنو لنا النموات انهم يداروا في الجناب، دونك هو عطانا واحد لو غامون ايسي ديال لو بورجون اكسيلير. هنايا عندنا لو بورجون تيرمينال تيكون كيعطينا لا كرواسونس فيرتيكال فيغ لو هو اولا كيتسمى لابيكس. دونك هذا بورجون تيرمينال. هنايا عندنا بورجون اكسيلير اللي كيعطينا نموات في الجناب. هنا بالنسبه للمايوس كتلقاو لي بي ولا هذاك لانفلوريسونس فيميل اون فوا فيكوندي بلانفلوريسونس مال كيعطينا لي بي. هنا عندنا واحد الشيما واحده اخرى. دونك غتلاحظوا بانه كنديروا بزاف ديال الشيما باش نحاولوا ما امكن ان هاد المصطلحات يوصلوا، باش من بعد ملي غنافونسيو شويه ان شاء الله تعالى غنهضروا على بروتيكسيون دي بلانت، غنهضروا على دوطر اوبيراسيون كولتوريل. هنا في هذه الحاله هذه غادي نكونوا كنهضروا على هاد لي تيرم هادو، دونك اللهم يكونوا معروفين قبل وهاد لي شيما يكونوا حدانا باش كيفاسيليتيو لينا. دونك هاد التيرمينولوجي مهمه بزاف. دونك هنا كما كتلاحظوا هاد لا بارتي سوتيرين اللي فيها لي غاسين، دونك كاينه لا غاسين برينسيبال او لا بيفوتون، كاينه لي غاسين لاتيرال او لا سكوندير، وعاد كتلقاو هنا في لا غاسين بيفوتون لتحت كتلقاو لا زون دو كرواسونس بريمير. دونك هنا فين كيكبر لا تيج في العرق. دونك الميريستيم كيتسمى البلاصه هادي لا زون ديال الميريستيم ابيكال اللي فيها مجموعه ديال السيلول كيديروا هذا الانقسام ديالهم او لا ديفيزيون ديالهم باش كيمكنوا لينا انه كيدار لونغاسيون ديال هاد لي غاسين باش كيديفلوباو وكيقلبوا على الماء ولي زيليمون نيتريتيف في لو سول. دونك هنا كما قلنا لو كولي اللي هو لانترسيكسيون التقاطع. دونك هنا لداخل كتلقاو هاد المويل او هاد الخوال اللي كيكون داخل في لاتيج. كاين لو سيستيم فاسكولير اللي هضرنا عليهم في الحصه اللي فاتت هو الكزيليم او الفلويم اللي كيبيرميتي لنا لا سيركيلاسيون ديال لا سيف بغيت ولا سيف الابوري. دونك هنا كتلقاو عاوتاني لو نو العقده الاولى العقده الثانيه. دونك بين لو بروميير لو دوزيام نو هنا كتلقاو هاد البلاصه اللي كتسمى لونتر نو. هنايا هاد لابارتي هنايا عندنا واحد لو بورجون اكسيلير اللي كيمكن لينا لا كرواسونس لاتيرال يعني النمو في الجناب. وهنايا كتكون عندنا واحد لابارتي هنا كتسمى لو كومبيوم او لا زون دو كرواسونس سكوندير. هنا كيمكن لينا بانه الجدار ديالنا تيكبر في الجناب يعني تيغلاط اولا كيكبر. هنا دابا عندنا الفوق كنلقاو لو بورجون تيرمينال اللي كيبيرميتي لنا لا كرواسونس فيغ لو هو. دونك هنا زون دو كرواسونس بريمير يعني سكوندير في الجناب في العرض، بريمير يعني في الطول. هنا كنلقاو لو ميريستيم ابيكال. دونك كاين ميريستيم ابيكال في لاتيج اللي كيمكن لنا كرواسونس ديالو فيغ لو هو، وكاين كذلك لو ميريستيم ابيكال في لا راسين اللي كيبيرمي الكرواسونس ديالو فيغ لا بروفوندور. وهنايا كما كنلاحظوا لا فوي ديالنا، دونك لا فوي فيها لو لامب لا بارتي اللي هي خضرا، لي نيرفيون ديال الحريقات، لو بيسيول هي لا بارتي اللي كتكون شاده لا فوي في لاتيج ديالنا. هنا عاوتاني واحد الشيما ديال الكرواسونس ديال اون بلونت. دونك هنا كتلاحظوا كيفاش كانت في الاول، من بعد نبدا الكرواسونس ديال لي بورجون شنو عطاتنا. دونك هنا سيكاتريس فوليير. دونك هنا دابا هاد لو بورجون عطانا هاد لا كرواسونس هادي ولا هاد لا بوس، هذا كذلك عطانا هاد لا كرواسونس. هاد البورجون عاوتاني اكسيلير اولا الجانبي يعني البرعم الجانبي كيعطينا هاد لا بوس هادي. بالنسبه للبورجون تيرمينال كيعطينا لا كرواسونس اون اللي عطانا هاد لا نوفيل بوس في اللي هي هادي، يعني ملي كبر في لاوتور عطانا هاد لا بوس هادي. دونك اللي فيها عاوتاني كيكونوا دي بورجون لاتيرال وكيكونوا لي بورجون عاوتاني في الاخر تيرمينال حتى هو من بعد عاوتاني كيعطينا اون نوفيل بوس بار لا سويت يعني من عام لعام. هنا واحد اكزومبل ديال امبلانت ديال هذا ديال البطاطا. دونك هنايا هادي غاسين ديالها ما كيكونوش بيفوطونت، كيكونوا فاسيكولي يعني كيكونوا غير تفرعات، مكيكونش بيفوطونت كتمشي للغرق. دونك هنايا عندنا لا تيبيركول او لا بطاطايا اللي هي الام او لا غرين اللي كنا بلونطيناها اللي بار لا سويت كتعطينا هاد لا بلونت، ومن هاد لا بلونت كيعطيونا لي نوفو تيبيركول يعني بطاطايا جداد. هنايا هاد التفرع هذا اللي تيكون كيخرج من هاد لا بلونت
كيتسمى لا تيج سوتيران، ماشي غاسين ولكن اون تيج سوتيران هي اللي كتعطينا البطاطا. عاد كنلقاو لا تيج اللي هي ايغيان، هي هادي. دونك عندنا اون تيج سوتيران كتسمى لو ريزوم، وعندنا لا تيج ايغيان. دونك هنايا كنلقاو لي فوي ديال البطاطا كيكونوا لي فوي اللي هما ماشي سامبل مي كومبوزي، تيكونوا فيها دي فوليول، و تيكون خلاص كما قلنا ستيبول اللي كتكون شاده به هاد لا فوي كو سوا سامبل او لا كومبوزي في لا تيج. وكاينه هاد النموات هادو اللي كيتسماو ستيبول، دونك هذا البيسيول وهادو كيتسماو لي ستيبول، بحال وريقات صغارين اولا بحال بغجون كيكونوا صغارين. دونك هنا غادي نشوفو كذلك الشيما ديال لاربر. دونك هنا لاربر ديالنا كاينه سيستيم غاسينير اللي فيهم لي غاسين برينسيبال سكوندير اولا لاتيرال، كاينه لي غاديسيل اللي هما داك النموات الصغارين اللي كيخرجوا منهم اللي كتخرج منهم لا شوفلور راسيونير اللي هي اهم حاجه اللي كتمتص بها النبته ديالنا اولا الشجره ديالنا الماء والاملاح المعدنيه من التربه. دونك هذه مهمه بزاف هاد لا شوفلور راسيونير. وهذا لا راسين برينسيبال اولا بيفوتون اولا البيفو اللي كيمكن لنا ان النبته كتمشي للغرق وكتقلب على الماء والاملاح المعدنيه. دونك عندنا هنايا بالنسبه للشجره ديالنا عندنا هذه كتسمى كامله لا كورون اللي فيها لو ترون يعني الجذع ديال الشجره، فيها لي برونش، عندنا لي غامو يعني هاد العريشات، ولي غاميل هما داك النموات الصغارين اللي كيخرجوا من داك العريشات. هاد لابارتي كامله اللي فيها لي غامو بلا لي فوي كتسمى لا غاميو. لا سيم هو داك التيج اولا لو ترون كامل، التيج كامله ديال لاربر كتسمى لا سيم دو لاربر. وهنايا الفوياج ديالها. دونك هنا عندنا لي فوي، غادي نشوفو لي فوي. دونك هنايا عندنا اكزامبل ديال فوي سامبل وهنايا فوي كومبوزي. غير هنا بالنسبه لهاد لي فوي سامبل هادي عندها لو بيسيول باش كتكون شاده في لا تيج، وهادي ما عندهاش لو بيسيول يعني اللي عطاشي ديريكتومون لا تيج. وخلاص ديما كتلقاو هنايا في هاد لو نو في التقاطع كتلقاو لو بورجون اكسيلير باش كيمكن لينا انه يدار هاد النموات في الجناب. خلاص لو لامب هي لابارتي اللي هي خضرا في لافوي، وهنايا لي نيرفيور هاد العريشات اولا الجدي اولا العريقات. دونك هادي لا نيرفيور برينسيبال ولي نيرفيور سكوندير. هنايا عندنا اكزومبل ديال اون فوي كومبوزي اللي فيها دي فوليول. دونك هادي سو سون با دي فوي مي دي فوليول. هاد لابارتي اللي كتكون لاصقه بها لا فوي ديالنا كومبوزي في لو تيج كتسمى البيسيول. وعاد كاين هاد النموات هادو بحال الوريقات وهذا كيتسمى ستيبول. دونك هنا عندنا هاد ستركتور ديال اون فوي كما قلنا كنلاحظو هنا لاكين، هنا ستيبول، البيسيول، وهنايا لو لامب اللي فيه لا نيرفير برينسيبال و لي نيرفير سكوندير. هنا غنشوفو الشيما ديال لا راسين. دونك هنا كما قلنا عندنا اكزومبل هنا ديال سيستيم راسينير اللي هو بيفوتون اللي كيمشي للغرق، وهنا السيستيم راسينير فاسيكولي تيكونو فيه تفرعات بزاف. هنا لو كول ديالنا اللي هو لانترسيكسيون بين التيج والسيستيم راسينير اللي عندنا فيه هاد لابارتي هادي اللي كتسمى زون سوبيغوز اللي هي كتكون ما فيهاش هاد لا زون بيليفير اولا هاد الشعيرات اللي كيابسوربيو لينا الماء والاملاح المعدنيه. وهاد لا زون ليس اللي تيكون في الاخر ديالها الكواف اللي كيكون فيها لي سيلول ميريستيماتيك اللي كيبيرميت ان هاد لا غاسين كتكبر الغرق. هنا كذلك في هاد الشيما كتلاحظوا هاد لا زون سوبيريان اولا اللي كتكون ناشفه. هنا هاد لا زون اللي هي كتكون بيليفير اللي فيها هاد الشعيرات اللي هما مهمين بزاف. وكاين خلاص هاد لا زون اللي هو كيدار فيها لا كرواسونس ديال لا غاسين الغرق اللي فيها لو ميريستيم. هنا غادي نشوفو لي غاسين اللي هما ديفلوبي اللي هما كيكون فيهم لي زورغان دو ريزيرف اللي كيدار فيهم لي ريزيرف ديال لا بلونط. دونك كاين لي بولب اللي كنلقاوهم عند لايل لونيون و السافرون، وكنلقاو عند لا بوم دو تير كنلقاو لي تيبركول. اما بالنسبه لو غازون كنلقاو لو ريزوم اللي هو لا تيج اللي كتسمى كذلك لا تيج سوتيرين. دونك هنا كنلاحظوا واحد الشيما ديال الديفلوبمون ديال لا بولب. دونك هنا في الاول في لا بولب كتكون هنايا هاد البلاصه الصفرا كيكون فيها ستوكاج ديال
لا نوريتور. هنايا اللي هو بالخضر هو لو فيتور فوي ولا لي فيتور فوي. دونك هذا هو لو بولب. دونك كيما كتلاحظوا هنايا دونك لي غاسين كيديفلوباو، هاد لي فوي كيخرجوا ولا هاد لابوز كتخرج. دونك هنا هما لي غاسين ديالنا غاديين كيديفلوباو، ها هما لي فوي ديالنا حتى هما خرجوا، ها التيج ديالنا بانت، والداخل كتكون ان نوفو بولب. كما كتلاحظوا هنا ها هو لو بولب ديال كوسوا ديال لونيون او لايل او السافرون. هنا لا تيبركول ديال لا بوم دو تير. دونك هنا ملي كتلاحظوا التيبركول ديال لا بوم دو تير كتلقاو فيها لي جيرم، وهنا لو بورجون اكسيلير اللي تيكون هنا الجناب، وهنا دي سيكاتريز دو فيكساسيون. دونك هنا دي سيكاتريز دو فيكساسيون تما فين كتخرج لينا لو بورجون ابيكال وكيخرجوا لينا لي غاسين. خلاص لو ريزوم هو كي داير بالنسبه لو غازون. وهي لا بولب كيما كتكون الشيما ديالها. دونك هنا في اللو كتكون عندنا من برا كتكون عندنا لونفولوب اكسترن، الداخل تيكون عندنا دي فوي اللي هما شارني اللي هما تيكون وحده فوق وحده. خلاص هنا عندنا واحد لي بوش ديال لو بورجون اكسيلير. هنا دي غاسين ديالنا اللي كيبداو يديفلوباو. هاد هنا لي فوي شارني، وهنا هاد لابوس هادي كتبدا تخرج لينا باش كتعطينا اون بلونط كيما كتشوفوا في هاد الشكل. فهاد الشيما هادي كنشوفوا لي بلونط انيول اي لي بلونط فيفاس. دونك كاينه لي بلونط انيول اللي كتكون دورة الحياة ديالهم عام، ولي بلونط بيزانيول كتكون دورة الحياة ديالهم عامين، وكاين لي بلونط فيفاس اولا كيري انيول كتكون دورة الحياة ديالهم فيها اكثر من عامين. دونك اكزومبل ديال بلونط انيول بحال مثلا كوكليكو اولا بالعمان. هنايا بالنسبه لي زاربر افوي كادوك، هنا كنلاحظوا البلاطان هي واحد الشجره ديال التزيين. افوي كادوك يعني لي فوي ديالها كيتساقطوا في الخريف. وكاين هنايا هي لافيني اللي هي سي اون اربيست، كاين ان ارب اون اربيست. وهنا بالنسبه لي بلونط فيفاس كنلاحظوا هنا الديليريس اللي هي بلونط اريزوم يعني عندها الريزوم. هنايا لا بلونط ديال توليب اللي هي بلونط ا بولب. وكنلقاو هنا الداليا اللي هي سي اون بلونط ا تيبركول. وهنا كنلقاو لي بيسيا سي اون اربر ا فوي بيرزيستونت، يعني كاين هنا دي اون اربر ا فوي كادوك اللي كيتساقطوا، لا سي اون فوي سي اون اربر ا فوي بيرزيستونت يعني الاوراق ديالها هذه متساقطه الاوراق، هذه دائمه الاوراق يعني دائمه الخضره. يعني هنا ماشي كيعني بلا انه الاوراق ديالها كيبقاو ديما مدى الحياه، ولكن لا كيعني بلا انه الشجره في الخريف ما كيطيحوش الورق ديالها كامل، ولكن كيبقاو ديما الورق ديالها كيبانوا. غير هنا كيكونوا كيتشونجاو بواحد الطريقه دوريه، يعني كيكونوا شي وحدين كيطيحوا شي وحدين كيخرجوا دو تيل فاصون انه كتبقى ديما العبره ديالنا كتكون فيها لي فوي ديالها. هنا واحد الطابلو اللي كيبين لنا لونغاسينمون ولا لا بروفوندور ديال لي غاسين ديال لي بلونط، من اللي هما تري بروفوند البو بروفوند. يعني اللي هما تري بروفوند بحال لي زيرن بحال البوا، اللي هما بروفوند بحال لا كاروت والبوارو، اللي هما كيكونوا لي لونغاسينمون ديال كيكونوا مويان بحال البيتراف والكورجيت ليتي، اللي هما بو بروفوند بحال الغادي لونيون والنافي. هنا كذلك واحد الطابلو تيبين لا بروفوندور دو راسينمون ديال بعض لي كولتور. مثلا كنلاحظوا لي زاغريم بروفوندور دو راسينمون ديالهم كيكون بين 50 حتى 100 سنتيمتر، بحال لا فين بين 50 و 120 سنتيمتر، لا طوماط بين 30 و 60 سنتيمتر، مثلا بالنسبه للكونكومبر بين 45 و 60 سنتيمتر. دونك هنا الطابلو كيعطينا مجموعه ديال لي بروفوندور دو راسينمون ديال مجموعه ديال لي كولتور. دونك ما تنساوش، كنتمنى خلاص الدرس يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا. كنحاول ما امكن نبسط لي مورات، ولا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه مرحبا في الكومونتير هذا. وما تنساوش بيان سور تابوناو للقناه، تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم هذا باش تعمل الفائده، وديروا جيم بيان سور. يلا تبارك الله عليكم، راجع ان شاء الله.